j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, les matchs de la Champions League, mardi, mercredi. اختاريت لكم une sélection ديال les matchs pour le mardi. اختاريت 5 matchs نعطيكم des pronostics ديالهم فيهم des pronostics fiables وفيهم des pronostics pour le fun يعني risqués. و bien sûr ان شاء الله عاوتاني ندير لكم une autre vidéo ديال les pronostics ديال les matchs ديال mercredi. بون نبداو بلي ماتش ديال ماردي. عندنا بروميير ماتش ديالنا نختارو هو الاتليتيكو مدريد كونتر سالزبورغ. الاتليتيكو مدريد كيما شفناها في البروميير ماتش خسرت كونتر بايرن ميونخ 4-0، و سالزبورغ تعادلات ا دوميسيل 2-2 كونتر لوكوموتيف موسكو. سالزبورغ اللي تي فافوريت في هذاك لو ماتش ولكن ما دارتش اون بون بريستاسيون، ما لعبوش مزيان، تعادلوا. دونك هاد لو ماتش هذا بيان سور l'Atlético Madrid le dernier match contre Betis ils ont tourné l'effectif ارتاحوا اللعابه. كما كتشوفوا لي بلاتفورم ديال سالزبورغ اللي اون توب فورم، ولكن من هذا لو ماتش هذا ليكسبيريونس ديال l'Atlético Madrid جو بونس انها هي اللي غادي تربح ا دوميسيل، ما غاديش تسكت هذا لو ماتش هذا. دونك Atlético Madrid ان ريزولتا فينال كتبان ليا لوجيك. دوزيام ماتش بروسيا مونشنغلادباخ كونتر ريال مدريد. كما شفنا لو بروميير ماتش ريال مدريد خسرات كونتر شاختار دونيتسك ا دوميسيل 4-2. خسرات ريال مدريد كونتر شاختار. بروسيا مونشنغلادباخ تعادلوا حتى لا ديرنيير مينوت. الانتر جابوا التعادل اما كان عندهم لافونتاج طوط لون ديال لو ماتش. كما كتشوفوا شاختار هي الاولى، الريال هي الاخرى، ولكن الريال بيان سور مول الفانا ليكسبيريونس ديال الشامبيونز ليغ. يلا شفنا لو داني ماتش ديالهم كونتر الاف سي برشلونه في لا ليغا ربحوهم ب 3-1. يعني الريال اللي شفناه السنه اللي فايته ماشي هي الريال اللي شفناها هاد الويكاند. بيان سور سيرجيو راموس رجع، دونك ليكيب الي بريسك او كومبلي. ايدن هازار رجع تا هو كيتريني. دونك بو هاد لو ماتش هذا جو فوا فريمون با ريال مدريد تخسر. بيان سور اللي بغا يلعبها رابحه بوسيبل تدخل لوجيك تدخل، ولكن انا غادي ناسيوري بلا شوا ديالنا ضرب نوبات. يعني الريال تربح رومبورسي 6 ماتش نول كود دو 1.44 كتبان ليا زوينه. ندوزو لو تروازيام ماتش ديالنا. لو تروازيام ماتش اف سي بورتو كونتر لولمبياكوس. هاد لو ماتش هذا تا هو اف سي بورتو خسرات كونتر مانشستر سيتي في لالي 3-1 كانوا رابحين، ولولمبياكوس ربحوا مارسي في الدقيقه الاخرى 83 مينوت ربحوا. دونك سيتي اولمبياكوس من الاولين، بورتو مارسي هما الاخرين. بيان سور بورتو سي اون ايكيب اللي مولفه كتلعب لا تشامبيونز ليغ، يعني عندها اون اكسبيريونس في لا كومبيتيسيون هادي. الاولمبياكوس حتى هي الاولمبياكوس كان تينفع بزاف الجمهور ديالها، ولكن دابا كما كتعرفوا لي ماتش سون ا ويكلو يعني بلا جمهور، بحال لا دوميسيل بحال ا ليكستيريور. اف سي بورتو يلاه ربحوا لو داني ماتش ديالهم حتى ايزون طورني ليفيكتيف ربحوا 1-0 في لو شامبيون بورتوغي. ولكن الا جينا نشوفوا لي بلاتفورم ديالهم في هاد لا سيزون هادي ils ne sont pas au top du top ديال لا فورم ديالهم. pour l'Olympiakos ils sont au top form. يعني هاد لو ماتش هذا صعيب بزاف، صعيب ابرونوستيكي، ولكن انا نحاول اسوري بواحد لو شوا. تيبان ليا بورتو دوبل شونس او بلوس دو ان بوت لوجيك كود دو 1.53. ندوزو لو كاتريام ماتش ديالنا. كاتريام ماتش هو l'Atalanta contre l'Ajax Amsterdam. هاد لو ماتش هذا دو بروميير فيو كيبانو لنا البيوتا، تيبان لنا لو ماتش يكون اوفير. بوغ لاجاكس خسروا بروميير ماتش كونتر ليفربول 1-0. اتلانتا ربحوا ميتشيلاند 4-0 لو بروميير ماتش ديالهم، ولكن في السيريا يلاه شفناهم خسروا كونتر سامبدوريا 3-1. لاجاكس ربحوا 13-0 الداني ماتش ديالهم في لي ريديفيزي. يعني لي دو زيكيب لو نيفو ولا لا فورم ديالهم ماشي بحال. هاد الماتش هذا بيان سور الا شفتو لي كوط نو سون فريمون با انتريسونت في كاع لي جوا. يعني مثلا نورمالمون ولوجيكمون هاد الماتش هذا ديال بو تيم تو سكور، يعني ديال البوت فاش نمشيو نشوفو لي كوط ديال بو تيم تو سكور كوط 1.36 يعني ما كتستحقش.
إلا شفنا ل 2,5 بوت كود 1.33. دونك لي كود في الأوفر وهذا ما بانوش ليا مزيانين. أنا غادي نمشي كونتخ لا لوجيك. العالم إلا بدنا الماتش هذا 4 بلوس ولا البلوس ولا بوف تيم تو سكور، أنا غادي نمشي لموان 4,5 بوت. كتبان ليا تقد تدخل، يعني سي ان برونوستيك اللي يقد يدخل. بيان سور صعب بزاف ولكن يقد يدخل. انا غادي نمشي على هاد البرونوستيك هذا. الا عجبكم هو داك، ما عجبكمش زابيوه. ولو داني ماتش ديالنا هو ميتشيلاند، هو لو داني ماتش ديالنا. هذا هو لو ماتش اللي غادي نعطي فيه ان برونوستيك فان، يعني ان برونوستيك صعيب. ليفربول كما شفتوها ربحات لو بروميير ماتش ديالها كونتخ لاجاكس 1-0، ربحات بريمير ليغ كونتخ شيفيلد 2-1 من بعد ما كانوا خاسرين. البروميير ماتش ديال الشامبيونز ليغ سالاتو بكلين شيت، يعني ماركاتش لاجاكس. ولكن في لي زوطخ ماتش سوا في البروميير ليغ سوا في لاكوب كما كتشوفوا لا ماجوريتي ديال لي ماتش ديالهم تيخرجوا نو كلين شيت. علاش؟ حيت كان 2-1 اليسون كان بليسي، يعني ادريان هو اللي كان تيطاكي. دابا بيان سور رجع اليسون، ولكن لا ديفونس ناقصه بزاف. سورتو تبليسا فان دايك، يعني لو ميور ديفونسور ديالهم، ولا كيلعب فابينيو هو اللي كيلعب في الديفونس سونترال. ولكن هاد لو ماتش هذا نمشي حتى هو كونتر لا لوجيك، فيو كو لي كود ناقصين، فيو كو لي كود طايحين. بحال دابا الا شفنا لا كود ديال ليفربول 1-11 اللي ما كتستحقش. الاوفر حتى هو طايح بزاف 1-28، يعني سو سون دي كود اللي فريمون ما كيستحقوش. انا هاد لو ماتش هذا نعطيكم البوف تيم تو سكور. لي دو زيكيب مارك، واخا صعيبه بزاف، واخا نورمالمون لا لوجيك كتقول ليفربول تجيب الكلين شيت ديالها، ولكن انا نعطيكم البوف تيم تو سكور. يقد يدخل يقد ما يدخلش. بيان سور عندكم دابا 5 شوا. لي زوطخ ماتش ما عطيتكمش فيهم دي برونوستيك حيت لي كود تاعهم ماشي تلتم. البايرن كود ديالهم 1-12، يعني لا كوت ماشي شال تما. الانتر كونتر شاكتار جو فوا بيان الانتر ميلون ما غاتخسرش لو ماتش هذا، يعني دوبل شونس ولا ضرون نوبات كيبان ليا لوجيك. ولو داني ماتش مارسي كونتر مانشستر سيتي، افونتاج بور مانشستر سيتي، ولكن لا كوت 1.33 ما عجبتنيش دونك لي زابي. يعني خليت لكم هاد لي 5 ماتش. بيان سور لي ماتش اللي بلوز او موان لوجيك هو ريال مدريد تابعو اتلتيكو مدريد. يعني هاد لي دو ماتش الصراحه كيبانوا لي غادي يدخلوا. كاين بورتو اتلانتا ان بو بلو ريسكي، وبيان سور لو فان ديالنا هو ليفربول. j'espère la famille un maximum de likes, de commentaires pour la motivation, pour le soutien. ou bien sûr j'espère اننا غادي نجيبو ان بيرفكت، ولا ما جبناش ان بيرفكت يكون ان طو دو ريوسيت طالع و فرصان.